سلام سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد مباشرة من بيم، وكيف العادة مع العروض الجديدة اللي جايبه بيم. في هذا الفيديو غنهضروا على العروض اللي جايبه في بيم، المواد الغذائية وكذلك المواد ديال المطبخ. يلا نبداو. اول عرض عندنا هو هذا سائل ديال الاواني، فيه ترونس من la marque فوم، معاه داك السائل ديال سانيكروا فيه 2 يترو، الثمن ديالهم بجوجهم 25 درهم فاصلة 90 سنتيم. وهاد العروض كاينين في بيمات في المغرب كاملين. وكاينه هاد بيروك سوفت حتى هي جايبينها فيها عرض 3 يترو ب 29 درهم فاصلة 90 سنتيم. وما تنساوش تكتبوا لي في les commentaires واش هاد العروض اللي كنقول لكم ديما واش كتلقاوهم في بيم حداكم او لا لا، وتخليو لي like وتبارطاجيو الفيديو. ودابا غادي نهضروا على الكابوتشينو اللي كيسولوني عليه البنات بزاف بزاف، بالخصوصا فاش كنكون دايرة live من بيم. راه داير 31 درهم فاصلة 90 سنتيم، راه دخلوه في بيمات كاملين. وكاينه كذلك قهوة فيب اللي كتكون كريميه، الثمن ديالها 29 درهم فاصلة 90 سنتيم. ودابا غنهضروا على انواع العسل. كاين هذا ديال الكاليبتوس داير 24 درهم فاصلة 90 سنتيم، هذا يلاه جابوه جديد، وهذا اللي كناخذو ديما صراحة من بيم، المذاق ديالو بلا ما نحتاج نشكرو لكم، داير 25 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين كذلك هذا عسل الازهار داير 19 درهم فاصلة 90 سنتيم. وما تنساوش كيف كنقول لكم ديما، اين نوع اللي كتفضلوا خليو لي في les commentaires. وكاين كذلك هذا العسل ديال الرحيق اللي الثمن ديالو 56 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين كذلك النوع الاخير اللي هو هذا ديال مولينا اللي داير 21 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكيف كنقول لكم ديما، الناس اللي مجربين شي نوع من هذا العسل اللي وريتكم يخليونا في les commentaires. وكاينه هاد la sauce mixte اللي بزاف الناس كيسولوني عليها عاوتاني من غاستروميكس، كدير 28 درهم فاصلة 90 سنتيم، هذه راها فيها يترو. كاينه الاخرى كانوا كيجيبوها فيها واقيلا شي نص يترو، دابا راه ولاو كيجيبوا ديال ليترو، donc ما ردوا البال، راه تقولوا راه تزادت في الثمن، راه ما تزادش، راه تزادت في الحجم. كاينه كذلك هذه ديال نفس la marque غاستروميكس، وكذلك نفس الحجم، فيها 1 لتر، الثمن ديالها 39.90 سنتيم. ودابا غندوزو للكيفير، الكيفير الطبيعي اللي كاين في بيمات كاملين، اللي داير 24 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين هاد الصحراء ديليس اللي بزاف الناس سولوني عليها كذلك، كاينت كتلقايها في بيم وبيم اخر ما كتلقايهاش، المهم راها كاينه، دايرة 79 درهم فاصلة 90 سنتيم. وهاد les cakes هادو اللي طيروهم صراحه، اللي دايرين 29 درهم فاصلة 90 سنتيم، ثمن مناسب مقارنة مع الحجم ديالها. وكاينه كذلك هاد النودلز 400 غرام معكرونه سريعة التحضير، الثمن ديالها 16 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين عرض ثاني ديال اتاي كما كتشوفوا، جوج باكيات من اتاي الكمانجه، الثمن ديالو 24 درهم فاصلة 50 سنتيم. كيف كتشوفوا راه كنحاول نوريكم العروض كاملين اللي كاينين في بيم، وكذلك مع الاثمنه والتفاصيل. كاينه هاد البسكوي هادي اللي كيكون مالح، داير الثمن ديالو 11 درهم فاصلة 90 سنتيم، كما كتشوفوا راه برومو كان 13.90. وكاينين هاد les snacks هادو دايرين 17.90، جوج ديال الباكيات. هاد les snacks هادو ديال الفواكه الجافه، وحتى هما راه كاينين عرض حاليا في بيم. وكاينين كذلك عروض في الفوط الصحيه، هذه من la marque نانا ماكسي normal، يعني بحال كتاخذ الاولى والثانية بنص الثمن، الثمن ديالها 19 17 عفوا فاصلة 90. وكذلك من la marque اولويز، الثمن ديالها كذلك 17.90. وهاد ال lingettes هذا راه كاين هاد الخضر وكاين الزرق، الثمن ديالو 8 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين كذلك هاد الصابون السائل من la marque فوم، هذا راه كيجيبوه عرض ب 14 درهم فاصلة 90 سنتيم. كاين هذا ديال الخزامه، وكاين المارو حتى هو عرض، جوج ديال العبوات بالثمن ديال عبوة وحده اللي هي 14.90. كاينه هاد البسكوي هادي اللي كتجيب الثمن ديال 14 درهم فاصلة 90 سنتيم. كيف ما كتشوفوا راه وريتكم العروض تقريبا كاملين اللي كاينين واحد بواحد ومع الاثمنه بطبيعة الحال. دابا غندوزو، مازال غادي نهضر لكم على السكر وغنهضر لكم على الانواع ديال الطحين مع الاثمنه، بقاو معايا حتى الاخير. كاين السكر النمر مقصص ديال اتاي، كيدير 5 دراهم فاصلة 95 سنتيم، بطبيعة الحال فيه كيلو، وهذا راه خاص باتاي. دابا غندوزو لديال القهوه، حتى هو داير 5.95 وفيه 1 كيلوغرام حتى هو. ودابا غندوزو la sauce هادي، la sauce caramel، راه نسيت ما صورتها لكم، داكشي علاش باش رجعت ليها، دايرة 21 درهم فاصلة 90 سنتيم. كاين هاد les sachets ديال la marque احمد ديال اتاي، حتى هما راه جابوهم ب 26 درهم فاصلة 90 سنتيم. كاين هذا وكاين هذا ديال التوت، حتى هو ب 26 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين كذلك هاد الشيء هذا ديال الخنيشات ديال البلار 9 درهم فاصلة 90 سنتيم. دابا غندوزو الانواع ديال الطحين. كاين هذا 5 كيلو ديال المتموره ب 22 درهم فاصلة 50 سنتيم. وكاين الفينو حتى هو كما كتشوفوا ب 35.90 سنتيم، كذلك 5 كيلو. وكاين هذه 3 كيلو ديال مزية، la marque مزية، 29 درهم فاصلة 90 سنتيم، هذه سميده رقيقه. وكاينين انواع بزاف وبزاف، منها farine de luxe. كاينين كما كتشوف هذا الخاص بالحلويات فيه 5 كيلو. كاين كذلك هذا الفينو هذا 5 كيلو. ممكن انواع اشكال، انا حاولت نبسط لكم ما امكن ونوريكم بطبيعة الحال الاثمنه. والزيت كذلك هذه اللي كتكون رخيصة في بيم 5 يترو راويه دايرة 69 درهم فاصلة 95، وكذلك كتكون ديال 8 يترو. هنا ما لقيتهاش في هاد بيم، ولكن راه كيجيبوها كيكون فيها حتى هي عرض خاص. دابا غندوزو للمقارونيه. كاينه هذه ب 6 درهم فاصلة 50 سنتيم، كنظن فيها شي نص كيلو 500 غرام. وكاين هذا النوع الثاني كما كتشوفوا حتى هي بنفس الثمن 6 درهم فاصلة 50 سنتيم. كنظن هنا الاثمنه ديال المقارونيه في بيم مقارنة مع محلات اخرى احسن، وحتى الثمن والجودة احسن مقارنة مع اثمنه اخرى. هذه ب 54، وكذلك كاينه هذا الشكل هذا، راه مختلفين في الاشكال واخا يبانوا لكم نفس اللون، مختلفين في الاشكال والحجم ديالها اللي كيكون لداخل. هذه ب 56. كاينه هذه ديال كوكي متوسط ب 4 درهم فاصلة 50 سنتيم. دابا غندوزو لنوع اخر اللي هي هذه ب 6 درهم فاصلة 50 سنتيم. وكذلك كاين هاد الصغيرة هذه، هاد الكوكي الرقيق ب 4 درهم فاصلة 50 سنتيم. ودابا غندوزو للسباكيتي. كاين النوع الاول ديال بانزاني، الثمن ديالها 17 درهم فاصلة 25 كما كتشوفوا. كاين la marque الثانية 500 غرام من la marque زادي دايرة فقط 5 ديال الدراهم. وكاينه هاد la marque هادي كما كتشوفوا ديال الزرع ب 7 درهم فاصلة 90 سنتيم، كذلك هي 500 غرام. ودابا غنهضروا على اللازاني اللي دايرة 29 درهم فاصلة 90 سنتيم بالنسبة لهاد la marque. كاينه هاد la marque الثانية دايرة 22 درهم فاصلة 90 سنتيم. ودابا غادي ندوزو نهضروا على ايبلي. كما كتشوفوا 500 غرام نص كيلو دايرة 32 درهم فاصلة 95 من la marque ايبلي. وكاين هذا القمح الصلب المطبوخ حتى هو 19 درهم فاصلة 90 سنتيم. ودابا غندوزو للسفه داري اللي دايرة 9 درهم فاصلة 90 سنتيم، كنظن فيها 500 غرام اللي هي نص كيلو. وما تنساوش تخليونا في les commentaires كي جاوكم الاثمنه مقارنة بطبيعة الحال مع الجودة ديال المنتوجات. والناس اللي مجربين اي منتوج خليونا في les commentaires باش الناس اللي موراكم يستافدوا. وكاينه كذلك هاد الشعرية المتوسطة اللي دايرة 4 درهم فاصلة 50 سنتيم. وكاينه هذه كذلك اللي دايرة 6 درهم فاصلة 50 سنتيم. كما كتشوفوا راه كنحاول نوريكم الحجم ديالها والثمن بطبيعة الحال. ودابا غندوزو للروز بسماتي. كاين هذا النوع هذا داير 35 درهم اللي كنديه انا هذا شخصيا. ودابا غنهضروا على الكسكسو الانواع ديالو. كاين كسكسو زمان 1 كيلو داير 11 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين كسكسو ديال داري اللي معروف ماركة معروفة ب 14 درهم فاصلة 90 سنتيم بطبيعة الحال كيلو. وكاين كسكسو زمان كيلو 1 كيلوغرام ب 11 درهم فاصلة 90 سنتيم. كاين كذلك هاد les pâtes هادو ديال الدراري الصغار حتى هما راه جايبينهم في بيم والثمن ديالهم داير 8 درهم فاصلة 50 سنتيم. كاين هاد دقيق النواره خاص بالحلويات فيه 1 كيلوغرام الثمن ديالو 5 درهم فاصلة 95 سنتيم. كاين نور الدار الفينو 1 كيلوغرام 11.20 سنتيم. كاين كذلك السميده الرقيقة من la marque نور الدار حتى هي فيها كيلو والثمن ديالها 12 درهم فاصلة 25 سنتيم. وكيف كتشوفوا هنا وريتكم الانواع ديال الكسكسو والسميده كاع اللي كاينين. ما تنساوش تخليو ليا في les commentaires وديروا ليا like وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، واللي ما مابونيش يتابونا عندي، والتحقوا بيا في التيك توك، راه كندير لايفات ديما نهار الثلاث والجمعة مباشرة من بيم باش كنوريكم العروض اللي كاينين تما. هنا كما كتشوفوا هاد البيمو هادي كنت خديت هذيك الساعة من la marque موسلي، راه ديما ما كتخطانيش. دابا غادي نهضروا على les sauces. كاينه هادي ب 18 درهم فاصلة 50 سنتيم. كاينه صوص برجر من la marque بولبول دايرة 18 درهم فاصلة 90 سنتيم. كاينه اندلسي حتى هي من la marque اوكي دايرة 19.90. كيف كتشوفوا كاينه فيها حتى la sauce ساموراي من نفس la marque اوكي وبنفس الثمن. وكما كتشوفوا حاولت ما امكن نوريكم كاع les sauces اللي كاينين. كاينه هذه la sauce pesto دايرة 22 درهم فاصلة 90 سنتيم، هذه راه يلاه جابوها في بيم. وكاين كذلك هذا الموطارد من la marque بولبول داير 6 درهم فاصلة 90 سنتيم. ودابا غنهضروا على المايونيز. كاين هذا المايونيز من la marque نفس la marque بولبول داير 8 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين المايونيز ديال ستار الغنية عن التعريف اللي دايرة 15 درهم. ودابا غادي نشوفوا الكيتشوب مع الثمن ديالو بطبيعة الحال. كاين الكيتشوب ديال la marque بولبول داير 11 14 درهم عفوا فاصلة 90 سنتيم. كاينه من نفس la marque بولبول هاد المايونيز اللي داير 9 درهم فاصلة 40 سنتيم. وكيف قلت لكم قبل ما تنساوش تلتحقوا بيا في انستغرام بنفس السمية with لبنى مع لبنى، فيسبوك كذلك تيك توك. الناس ديال تيك توك راه متبعيني يوميا، كنحط ريلزات على العروض اللي كيكونوا في بيم نهار الثلاث ونهار الجمعة. ودابا غندوزو les sauces الاخرين اللي مازال. مازالين حتى هما. كاينه هاد la sauce هادي ديال les salades من la marque ستار دايرة 16 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاينه كذلك هاد la sauce الحارة اللي غنهضر لكم دابا عليها، الثمن ديالها دايرة 14 درهم فاصلة 90 سنتيم من نفس la marque ستار. وخليو ليا في les commentaires اش من نوع كتفضلوا. وكاينه كذلك هاد la sauce هادي اللي ديما كناخذها صلصه حارة، الثمن ديالها 99. وكاينه هادي كذلك اللي رخيصة عليها كدير فقط 5 درهم فاصلة 90 سنتيم من نفس la marque ستار. دابا غنهضروا على صلصه الصويا اللي دايرة 14 درهم فاصلة 90 سنتيم كما كتشوفوا. وهنا غادي يكون الفيديو ديالنا كمل، كنتمنى يكون عجبكم. خليو ليا في les commentaires شنو العروض اللي تبغيوني نهضر لكم عليها وشنو les produits اللي تبغيوني نهضر لكم عليهم. بطبيعة الحال راه كندير لكم كيف قلت لكم ريلزات خاصة على كل منتوج. الا لحقتي حتى لهنا خلي لي like و commentaire. بسلامه عليكم ونتلاقاو في فيديو جاي وفكره جديدة. بسلامه عليكم.